اهلين، كيف راكم دايرين؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله، والسانك ساك كما العاده، ويلقاكم هذا الفيديو ديالي باحسن الاحوال وانتم نشطانين فرحانين ماشطين، كل شيء هو هذاك سانك ساك. مهم فيديو اخر وفيديو جديد، واللي كيدخل قناتي اول مره كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوش واحد لايك واشتراك لكن ممكن، وكنقول لكم مرحبا بكم مع غيزو لايف. واحد شغل نشارك معكم، كنت ديجا شاركت معكم واحد لي برودوي كنت شريتهم من اكسيون اللي هو الماكياج، وقلت لكم غندير لكم فيديو نشارك معكم الراي ديالي في الماكياج ديال اكسيون. ديجا هما مازال ما حليتهمش، وقلت علاش لا نجربهم معكم ونعطيكم الراي ديالي فيهم، لان بعض المره الحاجه كتلقاها بواحد الثمن عالي، الثمن غالي، وماشي شي زعما شي حاجه كتعطيك ديك الحاجه اللي باغا، وبعض المره كتلقى شي حاجه رخيصه ميم با شي حاجه يعني في المتناول ديال اي واحد ورخيصه فريمون رخيصه، وكدير لك الحاجه اللي انت باغيها، يعني كتعطيك ديك اللوك اللي انت باغاه. المهم على داكشي بغيت نشارك معكم المكياج ديال اكسيون، نقول لكم الراي ديالي. وشنو واحد الحاجه واحده اخرى، ديجا ما شريتش فون دو طا من اكسيون، وكاع فون دو طا ما نعرف، نقدر ننصح الناس ما نقول لهم فون دو طا كما كيقولوا عاد رخصو خلي نصو، ما عارف على حسب الناس البشره ديالهم اللي كتكون حساسه ولا هذاك، يعني من الاحسن يشوفوا فون دو طا اللي كيتمشى مع البشره ديالهم. المهم انا ما لقيتش في اكسيون هذا اللي مشيت له، ما لقيتش فون دو طا، لقيتو ما كاينش، واش تسالى واش ما كاينش ما عارف، ما لقيتش كاع فون دو طا، لقيت الا واحد اللي كنت صورت لكم في فيديو واحد اللون مغلوق. المهم ما لقيتش، مره ثانيه مشيت ما لقيتش كاع، المهم ما لقيتش فون دو طا. هذاك الشيء غندير فون دو طا ديالي، وغادي ندير كريم هيدراتون ديالي، ومن بعد غنصور معكم الباقي. نخليكم مع الفيديو و ميم طو قلا نهضر في الفيديو ولا نسجل ونهضر ما عرف. المهم اول حاجه غادي ندير هي غادي ندير هاد الباندا اللي كنت شريتها من مينيسو في المغرب، صدقات لي زوينه. نقلبوها هكا ونديروها فوق راسنا. بنتي هاي حبيبه، حيدوا هاد النهضرات. اوب اولا كوم سا. اوكي غادي ادغطي شويه وجهي. عندي الضفرين ندير غير بهذا هكا. اوكي دابا غندير لو فون دو طان ديالي، غادي نستعمل واحد لو فون دو طان نابورت. المهم غير باش نتبع الفيديو هذا ديال لي برودوي داكسيون، فانا غادي ندير فون دو طان نابورت. نورمالمون ما كنخصني نبدا بفون دو طان، نبدا بلا طابلو. سي با غراف، سي با غراف. انا مهم ماشي بروفيسيونيل، انا غير غنجرب معاكم. نورمالمون كخصني نبدا بكي سميتو اصلا هاد لو فون دو طان اللي درت ماشي كوفرون، يعني بحال لي غي فون دو طان ماشي كوفرون، يعني عادي وصافي. انا دابا المهم عندي هما لي برودوي ديال اكسيون،
ندير مرايتي مرايتي يا مرايتي. قولي لي واش غزلان دابا عندك الحق ديال الاغاني. هاد الفوند تاع هذا ماشي كوفرون، المهم غير باش اوكي. اول حاجه غادي نديروها، نشوف بعدا لي برودوي اللي عندي شنو هما هاد لي برودوي. بعدا اول حاجه شنو هما لي برودوي اللي خديت، لان نسيت وكنت بغيت نشارك معكم. حتى شنو نشارك معكم الماسك ديال اكسيون. هاد الماسك هذا ديال الكولاجين خليته فيديو اخر ان شاء الله. اوكي نجبدوا الورقه ديال الاثمنه هي هذه، وعلى بركه الله على بركه الله على بركه الله. اول حاجه شنو غادي نستعمل، شنو هذا؟ كونسيلر. اوكي فول كوفراج. اوكي كاين الكونسيلر هذا. اوكي اول حاجه غادي ناخذ، شريت هاد لاباليت هادي صغيره، هاد اي شادو فيها 4 كولور، وشريت هادي صراحه الله حتى هي من اكسيون، وفيها لي كولور فنين، لي كولور زوينين. شوفوا لو كولور اللي فيها، كولور مزيونين كيضرب ديك الضوء، شفتوا؟ اوكي غنستعملوا واش هادي ولا نستعملوا هادي ما عرفتش. نستعملوا هاد لاباليت هادي حسن. اول حاجه فيها هاد لاباليت ما فيهاش المرايه، ما كايناش مرايه هنا نورمالمون، ما كايناش مرايه، ما عندهمش بانسو، ما دايرين لا بانسو لا والو في هاد الباليت وخلاص. المهم هاد لاباليت سميتها سباركل ودايره واقيلا 4.95 4.95 كنظن في اكسيون. المهم فيها الكولور بامال. غنشوفوا هاد لي كولور هادو، ناخذوا بانسو ديالنا ناخذ بانسو ديالي هذا، وغادي نحاول نشوف اللون اللي باغا ندير انا. حجباني ما غاديش نطرسو، ما خديتش شي قلم ديال الحجبان من اكسيون، ما خديتش شي قلم ديال الحجبان الصراحه. اوكي نشوفوا لا كولور اللي غادي نحتاجو، الكولور اللي غادي نديرو سيدي. اوكي الكولور اللي غادي ندير، نشوف سوف ارى. كما قلت لكم غناخذ هذا الكولور هذا كوميت. واش غنستعمل مع هاد الكوميت؟ لا نو غناخذ هذا، غناخذ هاد الكولور هذا اللي هو سميتو يونيفرس باش نحدد به هاد كما يقولوا هاد الكروز ديال العين ولا شنو هي هاد يونيفرس. غادي ناخذو هكا ونفض وندير المرايه باش حدد به. صافي سي بيغمونتي، يعني كولور بيغمونتي
غادي ناخذ هذا الكولور هذا اللي ان بو كلير، شويه كلير على هذا، وغادي نحاول انني نديرو له ونحاول ندمجهم بجوج. نحاول ندمجهم بجوج. اوكي غادي ناخذ هذا حتى هو ماشي معاهم، ماشي مع هاد الكولور، هادو نفس اللون تقريبا، وغادي ناخذو وغادي نديرو باش ندير به الاضاءه في عيني، يعني نديرو في هاد الجنيب هذا. اوكي شويه كما يقولوا بايتي، ولكن صراحه الله زوين عندهم هاد الكولور، وكما كيقولوا بيغمونتي. عندهم هاد الكولور بيغمونتي والله الا زوين. انا كنجيب لكم لا كولور زين، سورتو هذا اللي في هذا الحاشيه العين، يعني في هاد الجهه ديال العين. انا كنديرو باش نديرو الاضاءه بزاف في العين. صراحه الله زوين. غادي نرجع ناخذ هذاك اللي مخلوق شويه، غادي نرجع ناخذ هذا اللي مخلوق، هذا يونيفيرس، وغادي نحاول انني ندمجو مزيان. باش ندمجو مع العين كما كتشوفوا. وانا عيني مبطنه، فهاد كما كيقولوا هاد الشادو كنحاول نخرجهم على التبطين باش تبانش عيني مبطنه بزاف. هاد الشيء هادي تقنيه كيقولوا زعما باش ما كتبانش عيني مبطنه، حتى كنحاولوا اننا نخرجوا. اوكي سا مارش. نديرو العين الثانيه، نحاول ندير العين الثانيه. اوكي هادشي نكملو. دابا غادي نشوفوا هنا، غادي نحطو هنايا، ناخذ اللون اللي مخلوق. انا صراحه ماشي كيف نوريكم ديروا المكياج، ولكن نقول لكم لا باليت واش زوينه ولا لا. لا باليت صراحه ما زوينه، فيها واحد لا بيغمونطاسيون. اوكي دابا غادي نوريكم الكولور، نوريكم هاد الكولور كاملين. هاد الكولور نبداو بالبلو، نوريكم بيغمونطاسيون كامله. نبداو بالبلو، ها لا بيغمونطاسيون، ها لا بيغمونطاسيون. ما عرفتش تبان لكم مزيان، ولكن المهم زوين. لا باليت زوينه، سي فري زوينه، وكدير زوين، وفيها لي كولور فنين. هاد لا باليت فيها لي كولور فنين.
فمقارنه ب4.95 سافو لو كو. زوينه فيها لي كولور فنين والله، كولور ديالها زوينين. و 4.95 والله الا فنه احسن من ديال شحال من لي باليت تشريهم بالثمن. والله الا فيهم كولور فنين. شوفوا هادو لي بايتي، هادو لي بلي بايت فنين زوينين والله زوينه. و 4.95 راه كيف والو. الحاجه الثانيه غندوزو ليها، هادي صراحه الله ما جربتهاش، تنجربها مره بوحديتها. شريت منهم هاد لي بيوتي بلندر. نشوفوا كيما شريت واش تحلو واش تحلو. كاين هاد بيوتي بلندر، كاينه هادي اللي كيديروها هكا من تحت العين. اوكي كاين هادي ديال كاين هاد الشكل هذا من فيها 20. كاين هاد بيوتي بلندر جوج هادو مزيانه مزيانه. كاين هادي صغيره ديال تحت العين. المهم هادي كانت الثمن شحال الثمن ديالها كانت بيوتي بلندر النورو 44. النورو 44 رخيصه. اوكي دابا غندوزو للكونسيلر. غادي ندير الكونسيلر هنا حيت ديجا ما دايراش كونسيلر، وغادي نحاول باش ندخل نعوض هادو. غادي نستعمل هذا الكونسيلر فيه 3 الالوان. اختاروا اللون، كاين لايت ساند، كاين هوني، وكاين هذا اللون هذا سونسيز ما عرفتش نقراه باللونجلي. المهم انا خديت هذا هوني على حسب البشره ديالي، خديت هذا الكولور هذا هوني. correcteur couvre et illumine le teint pour une peau fraîche et rayonnante. نشوفوا هذا الكونسيلر ديالي. نجربو به هنا. اوكي انا ديجا عندي الطاقم كنت شريتهم ولكن نستعمل هذه صغيره نفخ. با مال الكونفرونس با مال، ولكن كان خصني نستعمل الكونسيلر في الاول عاد ندير هذاك تحت العينين، ولكن ماشي مشكل غادي نعاودو. با مال ما بيش شويه بحال اللي جاني كما يقولوا سائل بزاف، يعني فلويد. سائل بزاف. هذا سي با توب، ماشي توب. انا ما ننصحش به، ماشي توب، ماشي شي حاجه اللي واو ولا هذاك مقارنه زعما بالثمن ولا. اوكي هذا دوزناه. غادي ندوز لهادي الشرطه د العينين. غادي نديرو هذه اللي كتعجبني صراحه، هاد الجيل اللي كنديرو فوق العين ايلاينر. غادي نجرب هنايا البلاك، خديت البلاك. هذا الايلاينر اون جيل. اون فايسيي. خديت البلاك يعني المغلوق. هذا البري ديالو شحال كان؟ البري ديالو ايلاينر الو 99. ديما بغيتي دير مكياج وصافي، غير ما بغيتي دير مكياج.
اوكي كيجي هكا، كيجي معاه هذا البانسو هذا، وغادي نجربوا الايلاينر. ايلاينر 93 سنتيم. كيجي هكا الجيل، غادي ناخدو هاد البانسو هذا ديالها وغادي نحاولوا نديرو ايلاينر. خلاص الايلاينر دابا ضروري تخرجوا مع هاد الخط ديال هاد العين اللي ماشي هكا، مشيو مع هاد الخط هذا. الشتا ما زويناش. البانسون با توب، غادي نستعمل البانسون ديالي، نستعمل البانسون ديالي. لو جيل توب زوين، اللي كيعجبو يدير الايلاينر بالجيل فهو زوين. شويه هو بحال رطب، ولكن لو جيل هو هذا هانتوما كما كتشوفوا. ما كنصحش به تكحلوا به عينكم، فقط الايلاينر كما كتشوفوا زوين. كيجي ايلاينر كيجي زوين. لو جيل اي توب سورتو فقط الشتاء جي با ترو ايمي هاد البانسو، ما زوينش، فانا استعملت البانسو ديالي. Le gel il est top. Ok, quoi d'autre. نكملو دابا. غادي ندوزو شنو غندوزو الهايلايتر. وهذا البرونزاج هذا غادي ندير به تحديد الوجه، وعاد ندير هذا. ما خديتش بزاف، ما خديتش اش كيقولوا لها مغبره. اوكي هذا البرونزاج زوين، با مال، مزيون، با مال. هذا البرونزاج زويون. اوكي غادي ناخدو هذا البلوش، ناخدو البلوش. هادو ديالهم صراحه لي برودوي ديالهم خفافين، عندهم هاد يعني لاعبين على كما يقولوا ارخص باكاجين، يعني هادشي خفيف. اوكي غناخدو البلوش خديته بحال الشكل ديال المشماش، المهم جاي على هاد الشكل هذا. البلوش شحال كان داير في لو بري ديالو؟ لو بري ديال هاد لو بلوش
فراجو 0.95 سنتيم، 95 سنتيم داير 95 سنتيم. هاد الفراجو غادي ناخدو خديتو بحال ديك اللون ديال فيه واحد البارفان زوين. خديت اللون ديال المشمش، ما كيبانش بزاف. هاد اللون المشمش هو اللي كيجي مع البشره ديالي، لانني انا شويه ماشي بيضه بزاف، يعني خمريه. وهاد اللون غيجيني زويون. ما بيش طمال مزيون. هذا غير البرونزاج، هذا درت بزاف د البرونزاج، ولكن با غراف غادي نحيدو هكا. انا اصلا اوكي مزيون. اوكي هذا صافا. البلوش الي توب، الي توب، الي زوين، الي زوين. غادي ندوزو دابا واحد الحاجه مازال ما درتهاش لعيني، الماسكارا. قبل ما ندير هادو بجوج غندير الماسكارا هي الاولى. الماسكارا خديت هادي فيغان. بالنسبه لي برودوي ديالهم راهم فيغان، يعني واخدينهم من دي ماتيغ يعني نباتيين، ماشي ماتيغ حيوانيين ديال الحيوانات. خديت البلاك، اللون كحل بلاك. غادي نشرفو. اوكي نجمعو هاد الحبال. كيجي هكا زوين، داير هاد الباكاجين ديالو مزيون، جاي بحال هكا ذهبي. اوكي الشيته ديالو جايه هكا، شوفوا الشيته زي هكا باش يقلك هو كيعطي الفوليوم الشفرين. نشوفوا واش هاد الفوليوم كيعطي الفوليوم الشفرين ولا لا. غادي بالكم انا ما عنديش شي شفرين كبار مزيون. كون جبت معكم عندهم الشفرين، كون جربت معكم الشفرين ديالهم لي فوسيل ديال اكسيون، كاين اللي كيستعمل لي فوسيل بزاف صراحه. اللي ماشي زوين في هاد الماسكارا هو كتلصق، كتجمع. مهم ماسكارا با مال، ولكن لا عنده الشفرين داكشي غتجيه زوينه. المهم نتوما كتشوفوا. المهم ما بيهاش زوينه، ما بيهاش ماشي توب ولكن ما بيهاش. اوكي دابا غادي ندوزو الكرايون وهذا اللي خديته روج على لافغ مات والكرايو. خديت المهم هانتوما لي برودوي ديالهم فيغان، هي مكتوبه هنا فيغان باش تكونوا عارفين، يعني مواد نباتيه. هذه هي معنى ديال فيغان. اوكي
هنايا لا بوبيل. وهذا خلاص لو روج على لافغ مات. كيعجبني انا مات صراحه، واخا هما شنايفين ما يصلحلهمش مات لان صغار يعني خصني شويه. نتوما كتفتحوا بسنانكم، كتفتحوا لي برودوي بسنانكم حتى نتوما. يلا شاده معايا العكس هادي. ايوا الوغ لو روج على لافغي هاد الكرايون لو كونتور لافغ 1 اورو 99 سنتيم، و لو روج على لافغ حتى هو 99 سنتيم. لا غلا على مسكين. او زوين. شوفوا الكرايون كيطلع بهذا الشكل هذا، خديتو بريسك لا ميم كولور مع هذا. كاين بزاف عندهم بوكو د كولور. اوكي نبداو. الكرايون زوين، واحد كيطراسي زوين. لي شنيفاتو رقيقين بحال ديالي يحاول انه يخرج شويه على شنيفات باش يبانو شويه كبار. لو كرايون توب زوين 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 والله الا بوغوس. اوكي نشوفوا لو روج على لافغ عندهم مات، نشوفوا واش مات فريمون. كيجي بهذا الشكل هذا، هذا الكولور. ماشي مات، جاني هما كاتبين مات ولكن جاني بحال اللي فيه بحال اللي من الدم، بحال اللي ماشي جاي مات، بحال فيه شويه د البغيونس، جاني بحال اللي مزيت. هاد لو روج على ليفغ هذا با توب، ماشي مات كما كاتبين عليه مات، ولكن جاني بحال اللي شويه مزيت، الكولور ديالو شويه مزيت. وهاد الكولور هذا ما عجبنيش، ما عرفت ما جاش عليا. اوكي بالنسبه للمكياج هو هذا مكياج اكسيون. سكي جيمي هو هاد الفاغا بوبيير زوينين، لا باليت زوينه. روج على الكرايون زوين، التراساج ديالو مزيون، البلوش تا هو زوين. صافا بالنسبه للبيدجي اللي خسرت في هاد المكياج ديال اكسيون، ميم با 10 اورو، ميم با ولا 10 اورو هكا، لان عندي مع شي حوايجين اخرين شريتهم، ولكن صافا مكياج يعني طوب مزيون. يعني ماشي كنا غادي نشريو مكياج ديال هاي كلاس ولا مكياج غالي، فهانتوما بان بتي بيدجي ممكن انك تكوني زوينه، بتي بيدجي ممكن انك تصوبي. سورتو هاد الباليت هادي زوينه، هاد لا باليت والله. شوفوا هاد لي كولور اللي فيها والله زوينه. شوفوا
ماشي كلنا عندنا الامكانيات باش نشريو داكشي غالي، نشريو ديال هدى بيوتي ولا لي باليت ديال يعني لي باليت غاليين ولا لي باليت ديال كيسميتهم لي غروند مارك، ولكن بتي بيدجي ممكن انك تكوني زوينه، ببتي بيدجي ممكن انك ديري مكياج لشي مناسبه. وسورتو الناس اللي مثلا ما كيديروش مكياج بزاف، علاش ما يشريوش هكا بتي بيدجي ملي تبغي تمشي شي مناسبه دير وصافي، يعني ما تخسرش واحد الفلوس بزاف. وصراحه الله والله زوين. وحتى الايلاينر فن، الايلاينر زويون هذا ديال هذاك، والله مكياج مزيون افيك ان بتي بيدجي، ان بتي بيدجي يعني بيدجي يكون عندك صغير وممكن انك تكوني توب ديال الطوب. صراحه عندهم دي كولور واحد اخرين غير هذا الكولور هذا انا ما عجبنيش بزاف، جاني بحال لي اورانجي، ولكن كاينين دي زوتر كولور. كاينين كاينين الهايلايتر ما جبتوش، كاين بزاف بزاف، كاين بزاف، كاين الفيكسيتور باش تفيكسي المكياج النهار كامل. ولكن موا جي ترو ايمي الباليت جي ترو ايمي الباليت. غادي نحيد هادو وغادي قولوا لي نتوما واش عجبكم مكياج اكسيون، واش كتستعملوا المكياج اكسيون، واش ديجا مجربين لي برودوي اكسيون. نديرو نضادر وها نتوما بيدجي صغير ممكن انك تكوني زوينه وانيقه. وهذا مكياج لوك ديال تو لي جور، مكياج ديال تو لي جور. سورتو انا كيعجبني نصاوب غير الايلاينر وشويه ديال يعني الايلاينر لا بلوبار دو طون ايلاينر وماسكارا سا سوفي افيك ان بتي بو دو روج على ليفر. ودابا مع الماسك كندير لا روج على ليفر بزاف لا والو. ولكن ها نتوما هاد لو لوك هذا سامبل وافيك ان بتي بيدجي. يلا مهم خليتكم على خير وبالي خير، وان شاء الله فيديو اخر، فيديو جاي غادي نشارك معكم واحد الهايلايتر، واحد الماسكارا هي شريتها من ايسانس غنجربها معكم. جي ترو ايمي لو لوك. قولوا لي كي جاكم اللوكا. نحيدو نضادر. المهم لوك زوين خفيف ظريف كان معاكم، وشعري بدا يطول، والله الا بدا يطول، نخليه يطول شويه واخا خفيف نخليه يطول. المهم نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. وكما كتعرفوا ماشي ضروري يكون عندكم دي غروند مارك، ماشي ضروري يكون عندكم شانيل، اف سان لورون ولا هدى بيوتي ولا شي حاجه باش تكونوا زوينات، باش تكونوا كما يقولوا مشرقات، باش تكونوا دائما تعتنيوا براسكم، باش في شي حفله تكون ماشي شي حفله شي انيفرسير معروضين عند شي ناس. هانتوما بان بتي بيدجي ممكن انك ديري مكياج فن. والباليت فنه جي ترو ايمي الباليت، عجبتني لا باليت وعجبني حتى الايلاينر عجبني. يلا خليتكم في امان الله، وان شاء الله في فيديو اخر. يلا بسلام عليكم.